ما عرفتي؟ شو ما عرفتك انت؟ مين انت؟ لك انا صبري. صبري. لك كيفك؟ لك وين ايامك يا زلمة؟ كنت بالمقت، كنت مقديشو. وين هي مقديشو؟ مقديشو باوروبا. فهمنا وين باوروبا؟ شفت فرنسا ما في بلجيكا لقدام على اليمين شوي؟ ايه. تمشي هنيك شوي كمان لقدام وبترجع بتلف من قفا فرنسا بتلاقيها هنيك. والله افتكرت مقديشو عاصمة الصومال. وين هي معلوماتك قديمة كثير؟ هدول مو صافي متمردين هنيك، راسهم وألف حيل بدهم ياخذوا مقديشو معهم على اوروبا، وراح محلي معهم كمان هنيك. ليش شو كنت عم تشتغل هنيك؟ كنت اشتغل فوال. تمام فوال، اهلين زميل. يا اهلين، بس الفول اللي هنيك مو مثل هون، هنيك الفولايه قد قدها بيحطوها بالصحن وبيقطعوها وبيغرفوها، عرفت شلون؟ وبعدين بيشيلوها وبياكلوا الصحن، لانه الصحن بسكوت هنيك بالمقديشو. طيب ليش ما لحقت محلها؟ ما اعطوني فيزا، ما بيعطوا فيزا بياعين الفول والحمص، خص نص هدول امريكا والغرب واوروبا والصهيونيه العالمية ضد بياعين الفول. انت شو عم تشتغل هون؟ بتعرف يعني هذا المحل للوالد، والوالد اعطاك عمره. اعطاني؟ ما اعطاني شيء الله وكيلك، اساسا انا ابوك ما بعرفه. اعطاك عمره يعني توفى مات. توفى؟ ايه. ايه وانا استلمت المحل. ما بدك معلم فوال على كيفك؟ في حواليك واحد؟ ليك وانا ما عمل لك، كنت انا بمقديشو، كل المقديشويون بيعرفوني. يعني بصراحة أنا ما بدي معلم، يعني بدي شغيل يعني. شغيل؟ هلا أنت ترضى لي إياها أنا شغيل بعد ما كنت معلم مقديشو؟ لا بقى شوف يا زلمة الشغل مو عيب. طيب جيب لنا صحن فول لك، خلينا نفكر بالموضوع. شو بيشتغل الشغيل هون؟ أخي يعني بينظف الطاولات، بيشوف طلبات الزباين، واخر نهار بينظف المحل. ليك انا راح اعطيك كل يوم 150 ليرة منيح، وبتاكل بتشرب عندي، شو بيطلع لك بخشيش حلال عليك. يعني لحتى تقنعني الا بدي افكر فيها، لانه جاييني عروض على سريلانكا وسنغافوره. جيب لنا هلا صحن فول لنفكر بالموضوع. بالزيت ولا باللبن؟ واحد زيت واحد لبن، صحن فته وشوية service. لا تنسى الشاي. قلنا اياها على كيفك. تكرم عينك.